شوف، راك تشوف هادي وين ال un وال un deux trois quatre. شوف ال un ديرها من جهة ال briquet، من بعد تعبز على داك ال bouton rouge. شوف هاك وين كاين la flamme حمرا، قعد معبز عليها واحد 20 ثانية، 30 ثانية، حتى يلحق الغاز مليح، تسمى الغاز يدور قاع ال circuit. ومن بعد تبدا تضرب ال briquet. ال briquet هذا ورا هذا، ما باش الناس، هاوليك ال briquet، هذا هو ال briquet. تسمى تقعد معبز على هادي 20 ثانية هكذا à peu près. مع كتعبز على ال briquet هنايا، قال معبز على الحمرا، وانت شوف la flamme. Voilà، دوكا شعلت la flamme، نشدها à peu près شوية، نبدا نطلق يدي على ديك الحمرا غير بلا. Voilà، هاكا وحكم روحو، من بعد تشعل عندك. شوف كي تشعل، كي تسمع، كي تكون تدور في الروضة هادي، كي تكون تدور فيها غير تسمع طق، اسمع، هبس باش الغاز يطلع غير بالعقل، ما تلهبوش على ضربة. Voilà، كي يطلع الغاز بدا تزيد. شوف la flamme حمرا دوكا parce que c'est عندي بزاف ما شعلش. دوك نفتح تواقي ونخليه بلاقل بلاقل تتسقم la flamme. هاي صح.